مساء الخير. انتوا منورين النهارده. الفجالة منورة بأهلها، ودي كلمة يعني بالظبط بتعبر عن اللي النهارده هنعيشه واللي اتعمل امبارح واللي اتعمل من اول البرنامج. بس خلينا في النهارده. احنا النهارده هنستمتع باصوات الفجاله، فعاوزين نحيي كل اخواننا الصنايعيه الفنانين اللي فعلا قدروا من خلال الفنان فتحي سلامه يعبروا عن الطاقات الحلوه والموسيقى الجميله اللي بتتم ويمكن ما كانوش ياخدوا بالهم واللي موجوده عندهم.
هقف مكانك. هقف هنا. ايه؟ هو نزلنا كتاب بس بس هيبقى في مشكلة عشان انا هنا. ايه؟ وانا بوافق للريتويت. ماشي بصور برضه يعني. عادي. لا احنا هنقعد هنا. لا خلاص ولا ايه؟
لا والله. امتى ده؟ كان معايا امبارح، كان زي الفل. طلعيني 3 ونص ساعة. طلعيني. ها؟ كان نص ساعة. ريت ايه كمية العيال دي؟ النهارده حاجه معايا اوكي، هتستنى ولا هتحطها لي في الأوضة؟ انا عشان ده مستناني. طيب حطها لي في الأوضة لو عايز. انا ده مش عارف انت تعدي ازاي.
ليكم. حابب ان كل الناس نعرف اساميها. بوسي سمية أمان اسحاق. صدقونك يا بطرس. اسحاق. كني. محمود الفولي. سعيد عبد الحميد. محمد عبد الفتاح. هشام الليل. ابراهيم السعيدي. حسن عيد. كوفي عبد الرحمن عادل. ناصر ايوب. محمد ابو زيد. عبد الله. احمد السعيدي. احمد على فكره خلاص هيشتغل معانا. احب اشكركم كلكم واشكر الجزويت واشكر المركز الثقافي الهولندي. نتمنى نشوفكم دايما. واحنا عندنا بالمناسبه ورك شوب تاني، ورشه تانيه بس مختلفه الهدف. دي تاني مره بنعملها مع المورد الثقافي والسفاره النرويجيه. هتكون من 1 نوفمبر. بناخد اي حد بيعرف يغني او بيلعب آلة موسيقيه. الابلكيشنز الطلبات ممكن تملوها على السايت على الموقع بتاع المورد الثقافي. وهيكون في اختبار يوم 26 الشهر ده في الجنينه، وبعدين هتبتدي من 1 نوفمبر. شكرا وصباح الخير.